هذا يا أبو صهيب، هذا الآن اللي تشوف الجبل هذاك جبل أحد. نعم. الطريق هذا من الحرم الآن إلى جبل أحد. هذا المسجد اللي حنا عنده الآن مسجد الدرع. هذا هذا المسجد مسجد الدرع، صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على العصر والمغرب والعشاء والفجر. يجهز لغزوة أحد. والصحابة رضي الله عنهم مجتمع معهم، وصلى النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد، وأعد الجيش وأعد العتاد، وسمي هذا المسجد بمسجد الدرع. والآن هو في طريق سيد الشهداء من الحرم إلى جبل أحد. جبل أحد الآن في وجهه. لو تشوف هذه اللوحة مكتوبة هنا طبعا عندها نزل النبي صلى الله عليه وسلم حين ذهابه إلى غزوة أحد، وصلى العصر والمغرب والعشاء وبات فيه، ثم صلى الصبح يعني الفجر وغدا منه إلى أحد. سمي مسجد الدرع لأن النبي صلى الله عليه وسلم وضع فيه الدرع الذي كان يلبسه للحرب. اللهم صل وسلم. جزاك الله خير. داخل المسجد ما شاء الله تبارك الله. بسم الله بسم الله. 55 للهجرة، يعني تقريبا تكلم على تقريبا 1400 سنة. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا لا يزال يستخدمون سراج ما شاء الله، بس واصلت للكهرباء طبعا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. مسجد الصفا في بلجرشي. وإلى لقاء آخر في بقعة جغرافية أخرى إن شاء الله ضمن حكاية مسجد.